اهلا بيكم في فيديو جديد. هقول لك القواعد الذهبيه لتدريب اي نوع ببغاء. اول حاجه لازم تكون عارف ان مده التدريب او الجلسه اليوميه من 10 ل 15 دقيقه، ما تزيدش عن كده، وممكن نكررها مرتين في اليوم، وده لان الببغاوات بتمل بسرعه. تاني حاجه لازم تكون عارف ان لازم تكافئ طيورك بمكافاه فوريه اول ما يعمل الحركه اللي انت بتطلبها منه، علشان يعرف ان تأدية الحركه ديت عليها مكافأة. كمان لغة الجسد لازم تكون هادي وانت بتدرب الببغاوات، وتتجنب اي حركة مفاجئة، وده علشان ما تخوفوش. افضل وقت للتدريب هو قبل الوجبة الاساسية، لان الببغاء في الوقت ده بيكون متحمس جدا للمكافآت.